عليكم ورحمة الله. 2012 G Class G 55 متابعي المحترم، فحص قير، ماكينة، شاصي، البدي في قطعة واحدة، الباقي صبغ الوكالة، اللون بني والداخلية بصورها لك. G Class 2012 AMG G 55، داخليته حلوة ما شاء الله. هذا داخلية الموتر، عداده رفعت بالدنيا انا الظاهر، دقيقة، كل الدقم ضغطتهن، 235 وطلع لي العداد 235. G Class G 55 2000. اذا توهقت تضغط الدقم كلهن يطلع لك اللي تبي، واذا ما طلع لك لا تصور، خلاص اقعد بالبيت. ما شاء الله تبارك الرحمن، لونه حلو العودي، هذا حلو. عندي اللكسس العودي نفس اللون، وهذا جميل اللون يا اخوان. السلام عليكم ورحمة الله.